اليوم مدينة الداخلة عليها إقبال كبير من باقي سكان مدن المملكة، وشوارع المدينة كتعرف اكتظاظ كبير من حيث السيارات والراجلين، لدرجة أني اختاريت صباح يوم الأحد باش نصور على خاطري، حيث كتكون المدينة شبه فارغة. ما تنساوش الاخوان كيف العادة j'aime، abonner، وما كرهتش تبارطاجيه مع صحابك، حيت هذا تحفيز ليا باش نستمروا في هذا المحتوى. مازال ان شاء الله غادي نهضروا على السلبيات والايجابيات ديال المدينة وبعض المشاكل اللي كيتخبطوا بها السكان المدينة، وكذلك عده مواضيع كتهم المقبلين على السفر والاستقرار في مدينة الداخلة.